غنجاوب في هذا الفيديو شي وحدات خلاو ليا تعاليق في الفيديوهات اللي قبل. وقبل ما نبدا غنبغي غنقول لكم واحد الحاجة، وغنهضر حتى على يونس وهذا الفيديو الاخر اللي خرج به هو وعائشة. وقبل كيف ما قلت لكم ما غنبدا، غنبغي غنقول لكم واحد الحاجة. انا شخصيا الصراحة الله، هاد القناة ديال المربوحه عزازين عليا، ياك باش نكونوا واضحين ومفاهمين ومابوني عندهم. وخا داروا هاد الفعلة هادي اللي الصراحة ماشي لائقة، غلطوا، ولكن انا ما ديزابونيتش من عندهم وباقيين عزازين عليا كيف ما كانوا. هما غلطوا وكاملين بينا كنغلطوا، ما كاينش اللي ما كيغلطش، ودار خطا اللي هو الصراحة ما زوينش. ياكم انا هاد الناس عزازين عليا، كيعجبني المحتوى ديالهم وكنتفرج فيهم باش نكونوا واضحين. وانا بزاف ديال الناس كيقول لك لا خاصك تجي مع سميرة، حيت سميرة مراة بحالنا بحالها، وهي اللي زعما طلقات هي وياه وعندها الولاد، وهو كيدير الولاد وكيفعل كيترك كي هذا. غنقول لكم واحد الحاجة، انا اول حاجة وحنا كاملين ما كناش عايشين معاهم، وانا ما كيعجبنيش داك بنادم اللي كيكون كيخطط، وداك بنادم اللي كيبغي يطيح الشي داك اللي على نيته، ما عمرو ما كيخطط وما عمرو ما كيسجل وما عمرو ما كيصور، غير باش تكونوا عارفين. هادي انا ما كنحملش هاد النوع هذا، كيخرج ليا من قلبي سبحان الله. وإلا عقلتوا على واحد ال audio كنخرج شحال هادي تسرب على سميرة كيفاش كانت كتهضر على داك ال ingénieur، وكيفاش قالت لهم انا بغيت نضرب عصفورين بحجره واحدة. يعني فاش كانت عمتها مع يونس دارت داك الفيديو، من تما الصراحة الله انا خارجه ليا من قلبي ديك السيدة سبحان الله. ما يمكنش الناس كاملين غيبغيوها وما يمكنش الناس كاملين غيكرهوها، ويونس كذلك. انا هذا واخا راجل، يعني راجل زعما ما كما كتقولوا نتوما لا خاصنا نجيو مع المراة، لا انا ماشي هكا، لا انا كيعجبني اللي قلبي كيرتاح لواحد الناس، فهمتوا؟ هما راه ضروري غيكونوا داروا معاها الديفوات، ولكن هذاك التخطيطات انا ما كيعجبونيش صراحة. كيجيني بنادم كيكون ناوي على الغدر، وما يمكنش انا نحكم على شي حد وانا ما عشتش معاه وما عرفتش. المهم انا كنحكم على شنو كنشوفو في الفيديو، حيت الجاهل هو اللي كيحكم على شي حاجة ما شافهاش، فهمتوا؟ انا ماشي جاهله سمحوا لي، وماشي غلمه غيجي شي واحد غيسرحني اولا غنبغي نهضر على وديت المشاهدة. انا كنشوف داكشي اللي شفتو عيني، اللي حاطين لينا في الفيديوهات واللي كيوصلوا ليا انا. بحال دابا هاد القضية ديال جنس الجنين انا ما متفقاش معاه، ما بغاش يوري جنس الجنين، من حقه انه ما يوريش، ولكن الطريقة كيفاش خلى الناس انهم يتسناو، الناس اعتبروا راسهم انه استحمرهم. وفعلا يعني كون كان ما ناويش انه يقول جنس الجنين ما كانش عليه يقول الناس انا داير حفلة ديال كشف جنس الجنين، يقول انا داير حفلة بما انني عرفت المولود الجديد شنو هو، غادي بغا نحتفظ به، ولكن راه غندير حفلة باش الناس ما يبقاوش يتسناو. هو لا كيدير suspense، كيشوق المشاهدين، كيخليهم يتشوقوا لهذاك النهار اللي جينا باش غنشوفوا شنو عندهم. صدقوا داروا هذيك القضية، صحاب لينا في الاول راه عندهم توام، صدق ماشي توام، هو باين من ال réaction ديالو انه ولد، فهمتوا؟ يعني حامله مرته بولد وكل شيء حس بها. ونزيدكم واحد الحاجة، هو قال لك انا هاد الناس كاملين اللي حاضرين هنا كلهم عارفين الا المشاهدين اللي ما غيعرفوش. ايوا العين كتجي غير من المشاهدين، ما كتجيش مع من دوك الناس اللي معروضين. وزيدون هادوك الناس اللي معروضين راه منهم النيت غادي يسربوا الخبر منهم، باش تكون عارف، حيت ما يمكنش هادوك الناس اللي تما كلهم ضاحكين في وجهك راه كلشي مزيان، لا راه كاين واحد الناس كيكونوا معانا كيضحكوا لينا في وجهنا وهما راه في قلبهم السن، قال لك كيضحك للسن والقلب فيه الخديعة. فراه كاينين شي ناس دايرين بحال هكا، فهمتوا؟ ضروري غيخرج. هي كتكون امك كتعاودي لها شي سر ديالك كتلقاها خرجاتو، فما بالك الناس عاديين. هذه الصراحة دارها ما فيها غير تخربيقه. الا جا خاف من العين راه خصو يسد ال social media في مرة وما يبقاش يبان كاع. هذه اول حاجة، ماشي ضروري تكون مرتك حامله حيت العالم كيحمل، هذه الاولى. ثانيا انه منين قالها الناس اللي معاه صافي اعتبرها انها خرجات. وزيدون غير من ال réaction ديالو باين انه ولد، غير الطريقة كيفاش تصرف وكيفاش تلقى الخبر بين على وجهه، بين انه عنده ولد. هادشي اللي بان، والناس بقاو كيكتبوها في التعليقات، كلشي كيقول لك ولد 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 ولد. انا الصراحة من ال réaction اللي دار قلت ممكن انه يقدر يكون ولد، والناس بقاو كيقولوا حنا راه عرفنا عندك ولد، وحتى من هذوك الحاضرين اللي كانوا عرفوا راه 100% شي حد فيهم. غيقولها لشي حد وشي غيقولها لشي وشي غيدير faux compte وغادي يكتب لكم في التعليقات راه عندكم ولد. وهذا الشيء ما عنده علاقة الصراحة بالعين، ما عندوش علاقة. يعني الناس عرفوا بانها حامله، ايوا غا هادي راه عين. ضروري تيعرف الناس عندك ولد، زعما شي حاجة غادي غتولد، شي حاجة ما عمر شي حد ما شافها، يا اما غيكون ولد يا اما غيكون بنت يا اما غيكونوا التوام. وهذا الشيء هذا راه عند الناس كاملين، والعين ما كتكونش بهذه الطريقة هذه اللي بنادم فاهمها. المهم هذا خطا داروا الصراحة، دار هذا خطا بالنسبة لي انا خايب. كان عليه غير ما يشوقش الناس، يعني هو كان كل فيديو كيتحط كيستمتع، هو كيشوق الناس في انهم يعرفوا. كان عليه لا يقول انا داير حفلة، فرحان بهاد الترابي اللي فكرش بمراتي، ولكن راه ما غاديش ندير كشف الجنس الجنين، راه ما غنكشفش باش القضية. هو جايب الالوان والحالة والروينه وكذا وهادي، في الاخر قال لك لا انا من حقي نخلي. من حقك، ولكن ما ديرش التشويق، من حقك. راه زعما حتى شي واحد ما غيفرض عليك انك ما تقول او ما تقولش، ولكن التشويق لا، هذاك التشويق ما كاينلاش. ديروا حفلة وديروا المسائل، لكن ما تخليش هذوك يعني 4 وقيله ديال الفيديوهات قبل كلهم تشويق. انتم قربتوا تعرفوا الحقيقة، انتم قربتوا، يعني هذا التشويق هذا فيه خطا. هذيك السيدة اللي قالتها لكم هذيك الحاجة، هي فعلا خافت عليهم زعما ومعتبرهم بحال ولادها وداك الشيء، قالت لهم زعما من الاحسن ما تقولوش، ماشي مشكل ما يقولوش. غير هو الناس اللي مضرهم اكثر هو تشويق، يعني كل فيديو كان كيشوق الناس. فاش تفرجنا في الفيديوهات كيقول لهم راه الفيديوهات الجايين غادي يكون كشف جنس الجنين، غتعرفوا معنا شنو عندنا، شنو هادي شنو هادي. في الاخر فاذا بينا ملي كتفرقع جوج ديال الالوان قلنا يمكن عندهم توام، قال لك لا راه ما كاين لا توام لا حتى شي حاجة وما غنقولوش. الناس بزاف ديال الناس بقى فيهم الحال، ما عجبهمش الحال بزاف. المهم التعاليق تقريبا كلهم كنت كنقراهم، كنت كنقرا التعاليق كنلقى كلهم ايجابيين تقريبا كلهم، قليل اللي تعليق سلبي وكيهاجموهم الناس المتابعين ديالهم كيهاجموهم، كيقولوا لهم لا ما تقولوش ليهم بحال هكا. ولكن دابا لاحظت الفيديو اللي قبل ديال كشف جنس الجنين وهذا الفيديو ديال الاعتذار، كيقولوا اعتذار غير مقبول، والناس كاملين في التعليقات ما عجبهمش الحال على داك الشيء. يعني ما يمكنش هادو كاملين غيكونوا غير الناس ديال سميرة، حيت بزاف الناس كيقولوا لك لا هادو غير الناس سميرة، ولكن راه عرفتي تعاليق كثيرة بزاف كيقولوا سميتو. كاين شي وحدين قالوا لهم لا ماشي مشكل واخا ما تقولوش، واخا ما تقولوش ماشي مشكل، انا بدي متفقه واخا ما يقولوش. غير هي الطريقة الصراحة ما زويناش، طريقه ما زعما ما محترماش هي الصراحة، بحال ضحك على الناس. يعني الناس كانوا كيتسناو متشوقين فيديو، شي يكون قال لهم انا ما غنكشفش غير تبعوا معنا الحفلة ديالنا اللي فرحين بالخبر ديال الجنس، غادي الناس غادي سميتو غيتبعوكم عادي، ما كاينش لاش داك التشويق كامل. يعني الناس عندكم نتوما جمهور كبير تبارك الله، ما كان لاش عاد التشويق هذا باش الناس زعما يتفرجوا. اصلا هما déjà كيكون عندهم مشاهدات طالعين، علاش؟ حيت المحتوى ديالهم زوين وتقريبا شبه عفوي. ضروري هما ما غيبينوش كلشي في السوشيال ميديا، ولكن تقريبا يعني التصوير ديالهم كيكون عفوي، وهذا الشيء هذا اللي خلى الناس يبغيوهم اكثر. ما كيتصنعوش بزاف في الفيديوهات ديالهم، ما كيمثلوش بزاف في الفيديوهات ديالهم. واخا ضروري الناس غيكونوا شي حويجات كيتستروا عليهم وما كيبينوهمش في السوشيال ميديا، مثلا الا كان شي نقاشات ولا شي حاجة، ولكن اغلبية ديال التصوير ديالهم انا كيجيني عفوي وزوين زعما يعني داكشي علاش كيقرب للناس، كتحسي بهم قرابين، يعني كيخدموا الفيديو ديالهم بعفويه. المهم كان هذا هو التعليق ديالي انا. الناس ما قبلوش اعتذار بزاف ديال الناس بزاف، يعني منهم واحد الفئة بغاوهم، يعني واخا يديروا اللي داروا كيبغيوهم. وانا صراحة الله انا عاتبت عليه انه ما خصوش يدير هكا، ولكن الصراحة انا عزازين عليا وكنتفرج فيهم، ما ديزابونيتش وباقي غنتفرج فيهم، يعني عادي رايي، فهمتوا؟ هذا رايي الشخصي، كل واحد والراي ديالو. ما يمكنش حنايا حيتاش هذا راجل اولا هذا لا، خاصنا نجيو مع هذا. وراه حتى عائشة راه مراة، اللي كيقول لك عدوه المراة المراة، لا انا عائشة كتجيني عادي زعما تزوجت بهذا الراجل هذا، وخا مطلق من مراته، وليداتو راه قال لك كيصرف عليهم. انا ضد انه الا ما صرفش عليهم، هذيك هي اللي ما متفقاش معاها، حيت المراة ملي كيطلقها الراجل راه ماشي كيطلق معاها الولاد، كيطلق المراة بوحدها والولاد بوحدهم، هذوك راه ولادك يعني من صلبك، خاصو يصرف عليهم يعني يعطيهم النفقة ديالهم. بما انه كيعطيهم النفقة ديالهم يعني راه كلشي مزيان. الله يسهل عليه مع مراته الثانية، وحتى هذيك البنت هي الله يسهل عليها كتبان درويشه، يعني هو كل واحد غيكون بسميتو بالحاجة الزوينة فيه والحاجة الخايبة، ولكن كاين واحد النوع فيه الشيطان بزاف فايت القياس. منين هما عجبوا بعضياتهم والاخر عايشين مع بعضياتهم صافي، الله يسهل عليهم، يعني الحياة ما كتوقفش هنا. طلقوا هو ومراته الاولى، هي عايشه حياتها وعايش حياته، الله يسهل عليهم بجوج عادي. فين المشكل؟ المشكل انا قلت لكم هو انه يطلق المراة بولادها، ما يصرفش على الولاد. الا صرف على ولادو ماشي مشكل، انا بالنسبة لي عاود يتزوج ويعيش حياته عادي. وديك البنت ما ذنبها حتى شي حاجة، يعني تزوجت به ما كانتش مصاحبه معاه ملي كان مع مراته اولا فارقاتهم، هذه حتى طلق وجلس واحد السنين وشحال عاد السيدة جات قطعوا ياسهم انهم ما غيرجعوش مع بعضياتهم نهائيا، وصافي السيد بدا كيقلب على واش غيقدر يتزوج ولا شي حاجة، وجات هذه يعني ما عندها حتى شي ذنب، فقط انها تزوجات عادي. علاش ما غاديش تزوج؟ عنده ولاد، بما انه قادر انه يفتح اسره واحدة اخرى ماشي مشكل. مازال كان مأزم وما عندوش باش يصرف على الاولين وعلى الثانية هذيك الساعة اياه، ولكن بما انه قاد على ولادو يصرف لهم النفقة ديالهم، وقاد على مرته جديدة وانه يصرف عليها، راه ماشي مشكل، وخا يعاود يتزوج عادي، هي تعيش حياته وهو يعيش حياته، وفين المشكل؟ وبنادم الله يهديه، ما خاش. نصيحة اللي غادي نختم بها الفيديو، عمركم ما تحكموا على الناس اللي كيكونوا كنجا معاهم واحد 4 الحيوط وهما اللي عارفين المشاكل اللي عندهم. حنا ما غنجيوش نحلوا لهم دوك المشاكل اللي حنا ما كناش عارفينهم، فهمتوا؟ يعني شي نهار كانوا عندهم مشاكل هما بيناتهم، حنا فين شفناهم حنايا؟ راه هي كتقول اللي قال لها عقلها وهو كيقول اللي قال ليه عقله، يعني راه حتى شي واحد ما غيقول انا فيا المشكل، هي غتقول انا ما فياش المشكل، هو غيقول ما فياش المشكل. فلهذا الناس نحكموا على داكشي اللي كيبينوا لينا في ال social media، ما نحكموش على شي حاجة حنا ما شايفينهاش. دابا هو وعائشة راه هذاك الشيء اللي كنشوفوه في الفيديوهات راه ماشي هو الحقيقة اللي كتكون مور الكواليس. اعلم الله كيفاش دايرين، يقدروا يكونوا ما نعرف شنو، بزاف ديال الحوايج احنا ما عارفينهمش، ما كنشوفوهمش، وحنا كنحكموا غير على الفيديو شنو كيبان لينا في الفيديو فقط، حيت ما عند حتى شي واحد الحق انه يقول لا سميرة مزيانه او لا يونس اللي مزيان او لا هو خايب وهي مزيانه. لا، انا قلت لكم على ما شفت في داك المقطع اللي كانت كتخطط فيه وكتقول انا مع داك السيد كان غادي نضرب عصفورين بحجره واحدة عمتي، زائد راجلها غادي طيحو وكذا، وهادي هذاك الفيديو راه مازال كيدور في ال social media. من تما سبحان الله هذيك السيدة خرجت لي انا من قلبي، وليت كنشوف هذاك الشيء وهذا الشيء اللي دارت مؤخرا ديال التخطيط التصوير كذا كذا، هذاك النوع اللي كيكون كيخطط من قبل وكيصور دائما هو اللي كيكون كيدير بزاف ديال الحوايج باش يجبد من الشخص الاخر الخايب باش يجمع الادلة، فهمتوا؟ يبين غير خايب، يبين غير هادي، يصور غير هاد الحاجات الخايبين. حنا ما عمرنا ما كنكونوا معاهم، اللي غنشوفوا غير التصوير بوحدو، الصبابط مصورين باش عرفنا حنا كاينين غير دوك الصبابط، ما ربما دوك دايرينهم ليهم غير الغيس. المهم شنو نقول لكم، غتقول لي شوف شكلها كي كان، تقدر هي ما باغاش تقاد شكلها، راه ديك الساعات كانت عندها الطوموبيل وكانت كتخرج وكتدخل وخدامه على راسها وعندها فلوسها، كانت ممكن انها تصايب حالتها، تصايب وجهها، ما غيقولهاش لا. ما يمكنش الراجل انت كتقدي حالتك هو غيقول لك لا ما تقديهاش، راه شي حاجة هذه مستحيلة، هذه شي حاجة مستحيلة. الا بغات تركب سنتها راه غتركبها، بغات تصايب وجهها راه غتصايب، وبغات تبيض راسها، بغات دير الشفط، بغات دير النحت، اي حاجة دارتها راه مصلحة ليه هو، راه غيعجبو الحال. راه ما يمكنش هي زعما كانت معاه هو اللي كان خاصو يقاد ليها وجهها ولا شنو، راه ما يمكنش. انا مع راجلي دابا ماشي هو اللي كيمشي كيقاد ليا وجهي وكيقادني وكيصاوبني، انا اللي كنقاد حالتي. ما يمكنش انا هو غادي يجي يقول لي زيدي ندير لك soin visage، ما يمكنش. انا كنمشي كنصايب وجهي راسي، شعري ملي كنبغي نصايبو انا كنصايبو، طاحت لي شي سنة انا كنمشي نقول ليه صايبها ليا. يا انا كنهضر اللي كيصرف عليها الراجل كتقول له دير ليا، هي اللي كتبقى تعطيه شنو يدير ليها، ما عمره ما غيجي يقول لك هو زيدي ندير لك ديك الحاجة، انت اللي خاصك تهضري. العيالات اللي كيكونوا خدامين على راسهم هي كتمشي دير راسها، ما كتستناش شي يقول ليها. وبالنسبة للمراة اللي كيكون الراجل اللي كيصرف عليها وهي ما كتخدمش مثلا مانعها من الخدمة، كتقول له طاحت ليها السنة، كتقولي ليه انا راه بغيتك تصاوب لي السنة، كيديروا موعد كيديها كيصايب لها السنة. بغيت نمشي نصاوب شعري عند الكوافور، عطيني باش نصاوبها، كيعطيها. عطيني باش ندير سيشوار لشعري، غتقولوا لي هي ما كانش كيعطيها باش دير هذا الشيء. هي كانت خدامه وعندها فلوسها، كانت ممكن تهلا في راسها، حيت فلوسي اللي ما غنخسرهمش انا على راسي، شكون هذا اللي غيخسرهم عليا؟ كنستثمر في راسي، كنخسر فلوس على راسي. ودائما يعني الا بغيتي تهتمي بنفسك، انا دزت من الفقر، ما غاديش، ماشي ضروري انه راجلك يهتم بك ويعطيك الفلوس، ماشي ضروري باش انك تهتمي بنفسك. اللي كتبغي تهتم بنفسها كتهتم به بزيرو درهم، والله حتى بزيرو درهم كتولي كتشعل. اللي باغا تهتم بنفسها، خلينا ما ديك اللي لاباس عليها كتمشي كيعطيها راجلها الفلوس بزاف، كتمشي عند الكوافوره كلشي كديروا لها الكوافوره، كتهتم بنفسها. اولا هي كيكون عندها الفلوس كتمشي عند الكوافوره وكتصاوب شعرها عند كتصايب وجهها وشعرها وداك الشيء المسائل. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش، كتقدري ديري من لا شيء، كتقدري تصايبي وجهك من لا شيء. انت تقادي حجبانك راسك بزيرو درهم، ماشي زيرو درهم ولكن تقام عليك اقل تكلفة. وحنا كنشوفوا العيالات كيكونوا كيخسروا الفلوس غير على الماعن وعلى الفراش وعلى هادي على هادي. انا نفضل نبدا براسي هو الاول قبل ما نمشي نفرش ولا نشري الماعن. انا كيعجبني، انا شفت انا عيالات كانوا صحاباتي، كاين اللي عندها الهيت الدار هامله راسها حالتها حاله، هذيك حتى هي غنقولوا ليها لا راجل خصو يجي سميتو يجي يصاوب ليها وجهها يقاد ليها حالتها، عاطي هذاك الشيء قسم الله على قدو، يعني هي قابله عليه انه على قد الحال. اش كدير هي؟ كتبدا تمشي تفرش، تمشي تلمط، تمشي تشري الماعن، ها الكيسان ها اللي خرجت في الموضة ولا شي حاجة جديدة في الماعن كتمشي تخشى فيها. انا لا، انا كنت كنقضي غير بداك الشيء، دايرة غير حاجة من الجهة غير المهم، مثلا للضياف داكشي العادي ديال الدار ما كنبقاش نشري كل ساعة كل ساعة كل ساعة، وهذوك الفلوس كنحتفظ بهم انا لراسي، كنتهلا بهم في راسي، من والو، يعني ما غنقولوش زيرو درهم ولكن غير مثال زعما بشي حاجة بسيطة. مستحيل انك ما تكونش عندك شي حاجة بسيطة كتشري. كاين بزاف ديال الحويجات اللي هما مزيانين ووجهي كيشعل، اللي كيشوفني كيسحب لي انا راه عرفت شنو في ديك الوقيته، راه برجوازيه ولا ما عرفت شنو. وانا عادي عنده واحد ال salaire اللي هو راجلي ناقص بزاف و كيعطيني غير داكشي اللي قسم الله، انا كنقاد به حالتي. هادشي علاش انا ما كنعطيش مبرر لدوك العيالات اللي كتقول لك وانا الامكانيات وكذا. لا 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 لا، انا عارفه راسي اش كنقول، ما كنتكلمش من فراغ. انا والله العظيم دزت من حياتي في واحد الوقيته الا كان عرفتي شنو نقول لكم، بسيطة جدا، يعني واحد ال salaire عند راجلي ضعيف بزاف وكان كيعطيني بزز الفلوس وغير شوية زعما غير باش عرفتي شنو نقول لكم، شبه ما كيعطينيش تقريبا كاع. الا جيت نقول لكم زيرو درهم كما قبيلة، بزيرو درهم والله. شي يكون عندك هي الخضرة في الدار، كاين واحد النوع ديال الخضرة كتقدري تصاوبيه، كتقاديه، كديري به les masques، تغسلي وجهك، تنقي وجهك من الشعر، تنقي، كتباني زوينة. الا بغيتي تباني خايبة راه غتباني خايبة. شي غير المقابلة، ما كايناش شي مرا خايبة. المراة اللي ما كاينه المراة ما كتهتمش براسها. اما ديك القضية ديال سميرة فاش كانت معاهم، كانت ممكن انها عطيها واحد ال salaire اللي هي حيت كتصور معاهم فيديوهات، راه كان عندها النصيب ديالها من داك التصوير، عندها طوموبيلتها، وكانوا مشهورين، كانت تقلب على الناس ديال ال collab، تدير معاهم سميتو اشهار، بزاف ديال الحوايج. راه كان عندهم فرص ديك الساعات باش انها دير اشهارات للناس ديال البرودويات ديال التجميل ديال هاد. هي كانت كتعمد انها دير بحال هكاك، غير من التصوير بينات لي كلشي. غير من التصوير، انك غادي تصور دوك الحويجات، غتصور الحاجات الخايبين، غتصور صافي. يعني كانت تعمدات انها تبان خايبة، تبقى بسنتها مفرومه، تبقى حيت لا بغات هي تقاد حالتها. راه بالعكس الراجل غتعجبو المراة انها مقاده حالتها، ما كيبغيش يفلت المراة اللي كتكون زوينة عاطيه للعين، كيقول هذه غير غادي نتفارق معاها من هنا غتدبر على راسها من لهيه. كيعجبو الحال الراجل كيشوفك نتيا عاطيه راسك قيمة ومهليه في راسك، راه automatiquement غيعطيك قيمة. راه ما كنتسناوش حنا الناس اللي يعطيونا قيمة، راه انتي شكون شنو ما كتشوفي راسك انتي كيشوفوك الناس الاخرين، حيت راه ماشي هو اللي كان عاطيها هذيك القيمة وكان ما كيتهلاش فيها، حيت هي كانت هامله راسها وهي ما عاطياش راسها ديك القيمة اللي خاصها تعطى ليها. ما خصناش نتنازلوا على اي حاجة، فهمتوا؟ راه تقدر يكون هاد عائشة تقدر تكون ما دارتش معاه هذاك الشيء اللي كانت كديرو معاه مثلا سميرة، وهو ها هو كيعيط عليها لاله عائشة وكي سميتو كيكبر بها وكي يتهلا فيها وكل شيء. علاش؟ حيت هي عندها طاقة الاستحقاق طالعه بزاف وحاسه براسها انها زوينة وانها كتستحق انه يقول لها لاله عائشة، فهمتوا؟ يعني ال défaut كيكون دائما من المراة شنو علمت الراجل، ماشي حتى كتعلمو انها تصرف معاه وتخدم عليه وهذا وهذا وهذا. نهار اللي كتعيا راه كردها خايبة، حيت هو صافي ولفك انت كتصرفي عليه وكتهلاي فيه وكديري ليه كلشي، فهمتوا؟ شوفي هذيك تقول ليه لا انا ما بغيتش الطوموبيل، واش ما سحبش لكم هي مكلخه ولا شنو؟ عارفه راسها اش كدير. قالت لي انا ما بغيتش الطوموبيل، علاش؟ غير باش تبقى هو كيديها هو كيجيبها باش ما تفرقش عليه.